ولكن الان فضلت ان شاء الله ان يكون بث مباشر مع الاخوة مباشرة. لا قلت لك وقعت لي واحد القصة انا لهذا الحديث هذا، كتاب الله وسنتي. دخلت واحد المرة كنت في الجامع، مسجد، كان الشيخ جالس كيخطب في الخطبة ديالو، يعني كيعطي مواعيد، وقال رسول الله قال رسول الله، شي هو يقول لهم قال رسول الله في حجة الوداع: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا كتاب الله وسنتي. وأنا تعجبت كيفاش كتاب الله وسنتي. أنا هادي في هادشي هذا وقع لي كنت مازال نقدر نقول لك في المراحل الأولى ديال البحث ديالي باش غنبدا نتشيع، يعني باش غندخل الدين ديال أهل البيت عليهم السلام. باش هو دخل كيقول هذا الحديث هذا كتاب الله وسنتي، تعجبت كيفاش حديث كتاب الله وسنتي. فاش سال الخطبة مشيت لعنده عند الشيخ، سولته لو سمحت لي نسولك على هذا الحديث هذا كتاب الله وسنتي، واش هذا الحديث هذا صحيح؟ ما يقول لي هو، قال لي هذا الحديث هذا ماشي صحيح، قال لي صحيح، وقال لي في البخاري ومسلم، وزيد معاه ماشي غير صحيح، لا في البخاري ومسلم. قلت له لا، قلت له هذا الحديث هذا ضعيف. قلت له انا بحثت شوية في هذا الحديث هذا ولقيت بان كاين واحد الحديث اخر سميتو كتاب الله وعترتي. قال لي هذا الحديث هذا عند الشيعة، يعني تخيل كتاب الله وسنتي قال لك صحيح، وحديث كتاب الله وعترتي قال لك هذا عند الشيعة. ماشي بحال ما عندهمش هما في الكتوبه ديالهم، بحال ما كاينش في الكتوبه ديالهم كتاب الله وعترتي، هذا عند الشيعة. قال لي قلت له لا، حديث كتاب الله وسنتي ضعيف. بقيت شوية كندي ونجيب واحد، اسمح لي بديت كندي ونجيب معاه في الهضرة. قال لي عرفتي، قال لي اجي عندي الدار ديالي من مور العصر وانا نعطيك المصادر ديال حديث كتاب الله وسنتي. قلت له صافي. مشيت مور العصر، مشيت عنده الدار، لقيت ما لقيتوش هو، لقيت غير ولده، وولده الله اعلم على اللي بقيت عاقل، وقيل هو استاذ التربية الاسلامية ولا شي حاجة بحال هكا. قال لي راه الوالد ديالي هضر لي عليك نتايا، وقال لي بانك انت بغيتي مصادر ديال حديث كتاب الله وسنتي. قلت له oui، وعطاني واحد الورقة، قال لي ما هما المصادر. عطاني ديك الورقة فيها المصادر، يعني التصحيح التضعيف المصادر، يعني فين جاء الاحاديث وهذا الشيء هذا. جبرت ديك الورقة، مشيت كنبحث، لقيت ديك الاحاديث وديك المصادر كلها ضعيفة، لا يوجد سند واحد صحيح لهذا الحديث هذا. هما كيقيلوا يعاودوا في المساجد في اي مكان، دائما انت بيدك دابا تفتح اي اذاعة تلقاهم كيقولوه كتاب الله وسنتي، وفي الاخر فاش كتبحث كتلقى هذا الحديث هذا لا يصح عن رسول الله ابدا. هذاك الشيء اللي كاين، ولا حول الله ولا قوة الا بالله. صافي.